كرسي ليه انزل انزل مدرسين اه واقف على كرسي ليه انزل يا بابا. ده انت مصنع بقى، واقف على كرسي ليه انزل يا بابا، انزل يا حبيبي واقف معاهم. ايه ده ماله ده واقف ليه على الكرسي؟ ده مش واقف، ده هو كده اساسا. ربنا يخليهولك يا معلم. اه عمو انزل يا ابني هتتفرج، لازم تطلع على الكرسي. واقف على الكرسي ليه انزل يا بابا، انزل يا حبيبي واقف معاهم. واقف على الكرسي ليه انزل انزل يا ابني اتكلم عمو يا يا اخي ماشي، يعني ما بقيناش نسمن العجول بس. ربنا يخليهولك يا معلم، ده ابنك حقيقي ها؟ ابني اه. ربنا يخليهولك، ده اكيد امه ماتت بعد ما جابتها. انت ايه اتوحمت؟ رحت على برج الجزيره بقى. قمر قمر ولذيذ. ربنا يخليهولك يا معلم، ده انت مصنع بقى. تعالى اتكلم عمو. برج الجزيره والقلعه.